السلام عليكم، مبروك عواشركم. اليوم غنقدم لكم 3 ديال الاشكال الحلوى د العيد بلا فران. هاد الوصفات ساهلين وما كيديوش الوقت، يعني تقدروا توجدوهم واخا نهار قبل العيد. نبداو بالحلوى الاولى. غنحتاجو 100 غرام د اللوز محمص بقشورو ومطحون، 80 غرام د الكركاع محمص شويه ومهرمش، 100 غرام د الكورن فليكس مهرمش، 40 غرام د الزبيب مطحون، 40 غرام د المشماش اليابس مقطع قطع صغار، معلقه كبيره د كاكاو، قرصه د الملحه، كميه الكونفيتور د الليمون. للتزيين عندنا شوكولاط ابيض وفيغميسيل ملون. نحطوا اللوز في شي اناء ونزيدوا عليه الكركاع والكورن فليكس، ونزيدوا عليهم الزبيب والمشماش، وقرصة الملحة والكاكاو، ونخلطوهم مزيان حتى ينسجموا، ونجمعوهم بالكونفيتور. نكوروا الخليط كورات متوسطين، وندخلوهم الثلاجة واحد 4 ساعة. بالنسبة للحلوى الثانية غنحتاجو 100 غرام د البسكوي مطحون، 100 غرام د اللوز محمص بالقشور ومطحون، 3 المعالق كبار د الشوكولات غبرة، وواحد معلقة كبيرة د الكاكاو، وقرصة د الملحة، الشوكولات، وشوية د الحليب مركز المحلى، اللوز مقشر ومحمص ومهرمش. في إناء نحطو اللوز والشوكولات والبسكوي، نزيدو عليهم الكاكاو وقريصة الملحة، ونخلطو كل شيء. نزيدو الحليب المحلى شويه بشويه حتى نحصلوا على عجينه سهله للتسراح. ونحطوها من وسط بلاستيكه ونسرحوها حتى يكون السمك ديالها تقريبا 1 سنتيم. ونقطعوها بالقطاعة. يمكن لكم تستعملوا أي قطاعة عندكم.
وغنستمروا بهذا الشكل حتى نساليو العجينه وندخلوها للثلاجه واحد 4 ساعات. دابا ندوزو للحلوه الثالثه. عندنا 120 غرام د اللوز مسلوق ومقشر ومحمص في الفران ومطحون، 100 غرام د الحليب غبره، 30 غرام د الزبده مذوبه، قرصه د الملحه، 1 معلقه كبيره د القهوه سريعه الذوبان، 2 معالق كبار د السكر كلاصي، معلقه كبيره د الحليب المركز المحلى. للتزيين عندنا الشوكولاط كحل. نذوبوا القهوه في شويه د الماء دافي، نخلطوا اللوز مع الحليب والسكر والملحه، ونزيدوا عليهم القهوه، والزبدة، ومعلقة الحليب المركز المحلى. ونجمعوا الخليط ونديروا به كرات متوسطين، ونستمروا بنفس الطريقة حتى نساليو الخليط. وندخلوهم الثلاجة واحد 4 ساعات. ناخدو كاسرونة نديرو فيها شوية د الماء ونحطوها على العافية حتى تبدا تغلي، ونقصوا العافية ونحطوا عليها زلافة وندوبوا فيها الشوكولات الابيض. منين يذوب الشوكولات كامل نطفيو العافيه ونزيدو عليه شويه الشوكولات قاصح باش تنقص درجه الحراره ديالو. نخلطوه مزيان ونزيدو عليه معلقه صغيره د الزيت البيضاء. ناخدو الحلوه الاولى نغطيوها بالشوكولات
ونزينوها بالشعرية د الشوكولات ملونة. ونخليو شي وحدين بلا ما نديرو لهم الشعرية د الشوكولات باش نزينوهم بخطوط الشوكولات كحل. بنفس الطريقة ندوبو الشوكولات الكحل ونغطيو به الحلوة الثانية. ونزينوها باللوز مهرمش. والحلوة الثالثة حتى هي نغطيوها بالشوكولات كحل ونخليوها حتى تقسح باش نزوقها بخطوط الشوكولات بيض. ناخدو شوية الشوكولات كحل وشوية الشوكولات بيض ونزينو الكرات البيض بخطوط الشوكولات كحل والكرات الكحل بخطوط الشوكولات بيض. وماشي ضروري تزينو بنفس الطريقة باش زينت انا، تقدروا تبدلوا اللوز بكاوكاو او لا بالقرقاع، والشوكولات الابيض تقدروا تعوضوه بالشوكولات الكحل حسب الرغبة د كل واحد. هاد المقادير اللي استعملت خرجوا لي 80 حبة د الحلوى. هكا غنكونوا سالينا الحلويات ديالنا، راه ساهلين وكيجيو لذاذين بزاف. كنتمنى تجربوهم في هذا العيد. وإلا بغيتوا تشوفوا حلويات اخرين د العيد ضغطوا على الفيديوهات اللي كيبانوا لكم في الشاشة وما تنسوش تتابعوا القناة.